عايز اقول لكم ان انا اقدر ان انا اعمل هنا الحاجات ديت تكون 3D. ازاي؟ اول حاجه اعمل كنترول شيفت كي او كنترول كي اسف، عشان اغير من حاجه اسمها 3D ريندرر، بدل ما هو كلاسيك 3D اخليه سينما 4D واتك اوكي. ده بيخليني اقدر اني اعمل للشيبس بس بعد تالت. فدلوقتي من خلال ان انا اخلي اللاير ده 3D، بص اللي هيحصل ايه لما تيجي تفتح ده كده. هتلاقي في حاجه اسمها جيومتري اوبشنز، وتفعل لك حاجه اسمها الدبس. بس لو كبرت ده هتلاقي بيطلع لك بعد ثالث عندك. عشان يبان ده بعمل نيو كاميرا، والكاميرا ديت 35 مللي ماشي، وهبدأ بالكاميرا كده اظبط الدنيا. افتح دي كده تلاقي كده الباقي ده ليه ما بيتحركش؟ لان هو ما عملتوش 3D. لما اكبر اكستروجن ديبس هتلاقي بيتعمل لك ايه ديبث عندك بالمنظر ده، وليكن هخليه 75 مؤقتا يعني. وخلينا بقى نبدأ ان احنا كنترول زد، عشان مش عايز دلوقتي اني اعمل 3D في الحاجات. انا عايز ال 3D ده يكون بعد ما اعمل اول حركة. انا كده عملت اول حركة، خليني دي كده اقفلها، وعايز الحركة دي تستمر مثلا وليكن كده 4 ثواني. وهاجي اول الكاميرا هتبدأ من هنا، ودول كده كلهم هبدأ اني اعمل كنترول شيفت دي عشان اقطعها هنا، وهاجي اعملها بالشكل ده. تمام. وكل الاجزاء دي هبدأ اني احولها ل 3D، بحيث ان انا اعمل بقى شغل 3D فيها. وهبدأ بقى الكاميرا اعمل بيها حاجة بالشكل ده، بحيث انها ايه يبان البعد التالت عندي حاجة كده. هبدأ بقى بالشيبس ديت أبدأ أعمل البعد التالت ليها من خلال الجيومتري اوبشنز. هبدأ أكبر الاكستروجن حاجة مثلا وليكن 65، أو حتى أقل من كده يعني 50 كفاية. نفس الكلام بالنسبة للباقي. هبدأ إني برضو بالنسبة للشيب دوت هبدأ أفتحه كده من الجيومتري اوبشنز، أخلي ده 50 وأقفله، ونقفل ده كمان عشان ما يكبرش الموضوع عندي. واجيب دوت واجيب الجيومتري اوبشنز برضو واخليه اكستروجن ديبس 50، وده برضو هقفله كده واجي عند اخر واحد وابدأ اجيب الجيومتري اوبشنز واجيب الدبس اخليه 50 بالشكل دوت. طيب هو الدبس مش باين قوي، ممكن ده اعالجه ازاي؟ مش باين لان مفيش اضاءة تخلي احساس ال 3D موجود، فلازم اني اعمل نيو. تعمل كليك يمين ونيو، تقول له لايت مثلا. ممكن تجيب يعني كفايه بوينت يعني، وتخليه حتى ابيض، احنا مش عايزين الوان يعني دلوقتي. اوكي، تقول له اوكي. بص كده اول ما نزلت اضاءه بقى في احساس ان في حاجه. طبعا الاضاءه شدتها مش كويسه، فهحتاج كنترول شيفت واي عشان اعدل فيها واخليها مثلا 75، او حتى كنترول شيفت واي معلش اخليها 100%، مفيش اي مشكله. وهبدأ اخلي بداية الاضاءة من هنا الت وجيم، وخلي بقى دي اعدلها هنا كده مثلا، واعمل كده واعمل كده، واعمل بقى كنترول شيفت واي اكبر كمان الانتنسيتي 150. عايز الدنيا تبقى ايه، تبقى فيها اضاءة اقوى. وهبعد دي كده شوية، حتى لما بعدتها مش محتاج ان انا اصلا كنترول شيفت واي هصغرها تاني لأقل كمان، ل90 مثلا، او كنترول شيفت واي وخليها 100%. تمام كده زي الفل. او بعدتها سنة كده ماشي. تمام. هعمل منها نسخة تانية كنترول دي، بحيث ان انا اعمل واحدة الناحية ديت تبين العمق بتاعها، العمق بتاع الحاجات يعني. هي بالشكل ده بس يعني، ده اللي انا عايزه بالظبط، ان انا ابين الجزء او البعد التالت. حتى ممكن اعمل تمام
كده احنا ايه ظبطنا الجزء ده. حتى بالسي بقى نبدأ ان احنا نظبط البتاع، يكون مثلا حاجة كده. انا عايزها تكون وضعية الكاميرا تكون مثلا كده، لا مش للدرجة دي، انزل تحت شوية بالشكل ده. حتى ممكن بقى اظبط تك على السي كمان مرة، اظبط تراك اكس واي اخليه كده، اظبطه تقريبا يكون شوية في النص يعني. وبالسي كمان مرة تراك زد اقرب الدنيا كده، بس كده. هبدأ اجيب برضو اكس واي انزله تحت سنة، بس كده. ده اللي انا كنت عايزه. وهبدأ بقى اعمل حركة فيهم تاني. هجيب الشيبس دي كلها احددها، تك على اليو عشان اجيب الكفريمات. اجيب الكفريمات بتاعتي اللي هي في الاول خالص، لان انا كنت قاطعهم اصلا من الاولاني. ابدا ازقهم هنا كده، هتلاقي الدنيا بتتعامل معاك بنفس الشكل ومفيش اي مشكله خالص. بالشكل الجميل ده تقريبا. هي ديت في مسابقاهم شويه، فابدا اظبطها. وهنا برضه نفس الكلام تكاليو، دي برضه مسابقاهم، فاظبط الاتنين يبقى كله مع بعضه يعني، بحيث ان هم ايه ما يبقاش في حاجه مسابقه التانية يعني. اخلي ديت يعني كواردر، بحيث ان الدنيا تبقى البريفيو يبقى اسرع. فهتلاقي الدنيا معاك بقت مظبوطه بالشكل الجميل ده، انك انت تعمل. وشغل رسم بياني بال 3 دي ده بيكون لذيذ يعني. وساعات بيبقى بتحتاجه انك انت تعمله في فيديو معين 3 دي، بيبقى مبهر بالنسبه للمتلقي جدا يعني. تمام. خلينا نخلي ديت فول كده تاني عشان نشوف الدنيا بشكل واضح. تمام. تمام جدا. فكل الموضوع بالنسبة انك انت عايز تخليها 3 دي، انك انت بتحول الريندر بتاعك لسينما 4 دي، وبتعمل ايه، بتخش جوه الجيومتري اوبشنز، بتبدأ انك انت تعمل البعد التالت. وطبعا لازم أن تكون مفعل ال 3 دي الاول. تمام. وبتخش على الجيومتري اوبشنز وبتعمل بقى الاكستروجن، بتكبره وبتعمل كاميرا وبتحط اضاءات عشان الدنيا تظبط معاك وكل الكلام الجميل ده. طيب، عايزين ده يستمر لمدة برضو 4 ثواني، بحيث ان احنا ايه بعد ال4 ثواني نعمل الحركة اللي بعدها. هبدأ اني اقطع ده عند هنا، كنت الت وحرف الدال عشان يبقى ديت نهاية الشغل دوت. معلش بس ثواني. هو انت دوت الكيرف بتاعه مختلف يعني، حركته مختلفة. فانا اخش على الكيرف كده اشوف كده يعني ده اللي انا توقعته، ان الكيرف مختلف عشان كده الحركة مختلفة. هبدأ ارجعه تاني ايز، وهبدأ اخد ده الكيرف دوت، هاخده كوبي من السكريبت ده، ايز كوبي، واخد ده كده واقول له ايز عشان يعمل له نفس الكيرف. نفس الكلام بالنسبة لدوت بقى، عشان ده متاخد بالظبط. وهقول له هنا ايه، لو دخلت عشان اشوفه برضه نفس الكلام، ايز، واخد ده كده اقول له ايز، بحيث ان هو يتعمل بنفس الشكل. واجي اشوف الشكل النهائي، كنترول اس الاول واشوف الدنيا عندي. ده اول حاجة، ده بيكون 3D يعني. طيب، هو فينا مشكلة انا ما لاحظتهاش، ان الارقام ما بتتصاعدش مع تصاعد السلايدر بتاعها. ده بسبب ايه؟ بسبب ان انا نسيت ان انا اربط الارقام بتاعتي بالسلايدر اللي انا عملته. فعشان اعدل دوت هعمل ايه؟ بكل بساطة هبدأ اني افتح التكست ده كده، هفتح السورس تكست، هضغط على الشيب لاير اللي هو بتاعها اللي هو عليه السلايدر عشان اربط الاكسبريشن بيه. هبدأ اني اخش جوه ده كده، وكل الاكسبريشن ده كده هشيله، وهقف ما بين القوسين بتوع ماس دوت راوند
لازم يكون واقف ما بينهم، ويكون المؤشر كده واقف ما بين القوسين. وهربط ده بالسلايدر بتاعها بالمنظر ده. تمام. هقفل القوس بتاع الماس دوت راوند بالمنظر ده. فلما تشوف الدنيا كده هتلاقي ان ايه، ان اخر واحد اللي هو بتاع ال50% ده بيتحرك، والارقام بتتحرك معاه بشكل طبيعي. تمام. لان انا ايه، ربطت الرقم بتاعه بالسلايدر بالشكل ده، فالدنيا طلعت مظبوطة. تمام. هعمل كده بقى في باقي السلايدرز. هفتح برضو التكست، هقف على الشيب بتاعها اللي هو السلايدر بتاعها، يعني اللي فيه كلمة السلايدر او افكت السلايدر، وهبدأ برضو همسح الماث دوت راوند اللي ما بين الاقواس، يعني همسح كل ده كده، وهربط ده بالسلايدر بالشكل ده. هقفل القوس بتاع ماث دوت راوند بس كده. نفس الكلام بالنسبة للي بعده. همسح ده، هجيب السلايدر بتاعهم الخاص بيه، وهربط ده بيه كده بالمنظر ده، وهقفل القوس شيفت وزيرو بالشكل ده. واخر واحد بقى اللي هو اول سلايدر ده، برضه هجيب التكست افتحه كده، افتح التكست وافتح السورس، واجيب السلايدر بتاعه. ابدأ ان انا امسح اللي جوه الاقواس بتاع الماس دوت راوند، واقف ما بين القوسين، ولينك ده بالسلايدر بتاعه، واحط القوس بتاع الماث دوت راوند بعد سلايدر هنا كده. سوري. بالشكل ده بس كده. وبكده اكون عدلت الموضوع ده، لان انا ما كنتش عدلته، كنت سايب الارقام من غير مربوطها بالسلايدر، فده هو الخطأ في الموضوع. وبكده نكون خلصنا الجزئية ديت، ونكمل الدرس الجاي ان شاء الله.